الغوات نمشيو حنا نحتجوا على الماء، على الضوء، على المعيشه، على السبيطار، على المدرسه، على السكنه، على الارض، على كل شيء. علاش؟ لحقاش فاش كنوضو كنحتجوا ما تشوفيش غير راسك، شوفي حتى الاخر اللي واقف رافاين، شوفي حتى واحد اللي واقف رافاين ما تشجعش، يشوفك يتشجع، يجي يوقف معاك، يجي العواوز فيكوي، الناس كبار، الشباب، وانتوما باش حتى ولا تقاضينا حنا دابا الشباب اش غيوقع؟ نتوما اللي غادي تكملوا المسيره. المهم من هادشي كامل كما قلت لك الكلمه ديال السيد هادشي كله هو الوحده والتضامن والكفاح. الكفاح على كل شيء، على الدار، على المدرسه، على السبيطار، على البطاله، على الغلاء المعيشه، على السكنه، بما كاينه شي قضيه حنا كنضروا منها ما تشوفيش غير راسك. ولكن هذه ما تاديوهاش، يعني اصل الداء ما تاديوهاش. هذا باش شنو كنقولوا هذا الدستور هذا شنو المشكل ديالو؟ المشكل ديالو هو عدم ارتباط المسؤوليه بالمحاسبه، لانه لا يعقل. ها واخا يجي ولي من اولياء الله يمكنش تعطيو تقول له هكا خا يتصرف كيف تريد. حنا لا حق لنا ان نحاسب. التاريخ ديالنا حنا ولله الحمد مسلمين كانوا الخلفاء الراشدين فوقاش ما جبر المسؤوليه كان يحث الشعب. ولا شاكيره واسمع لي سلافة الحريره شاكيره شحال عندها الالبومات خرجت ديال وسيره وليدي تتخرا سير تتخرا شاكيره كتخرا وتزيم كتشطح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الموتى.